ومن أقبح الجدال المنهي عنه المراء في القرآن والمراء في أمور الدين بغير علم، أن يجادل الإنسان في القرآن بغير علم سابق، أن يجادل الإنسان في أمور الدين بغير علم سابق. بعض الناس يجلسون في المجلس فيقول أحدهم إنه ورد في السنة كذا، فيقول واحد آخر يقول ما أظن، هو ما عنده علم، لا ما أظن، ما يمكن، الظاهر أن المراد كذا والمعنى كذا، وهو ما عنده علم. هذا من أقبح المراء المنهي عنه. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: المراء في القرآن كفر. المراء في القرآن كفر. ما المراد بالمراء في القرآن؟ المقصود أن الإنسان يتكلم في القرآن بغير علم،